هاد شو بدي بقصة جابي الكهرباء أنا؟ نطوت من بيت لبيت مثل السعدين. مرحبا مدام. اهلين، اهلا وسهلا. معقولة 3 اشهر يا مدام؟ ايه والله، بس انت شو عرفك؟ ولو يا مدام نحن بنعرف كل شيء، انتوا بتشتغلوا جوات البيت ونحن عم نشوف شغلنا برات البيت. كيف يعني بتشوفوا شغلكم جوات البيت؟ يعني انتوا بتشوفونا نحن شو عم نعمل؟ نحن بنعرف كل شيء مدام. يا ويلكم من الله، بتعرفوا شو عم بيصير جوا كمان؟ هلا المهم مدام بتخبري زوجك يراجعنا مشان يدفع والا بنقطع له اياه. ولك لا، شو تقطعوا له اياه؟ وانا ساعتها شو بدي اعمل بحالي؟ والله يا مدام بدك تدبري حالك بشي شمعة. لك شو دبر حالي بشي شمعة؟ يخرب بيتك من حالك، روح من وشي، يا ويلكم من الله. بس شو حكينا؟ تعال خدي الوصل.